يا بنتي الرجال يكذبوا، راهو تو كلها تقول لك نجموا اربعه، والله يكذبوا، والله لا نجموا. قبل راه يشوف الحوله كانت تتعرس، السمينه تعرس، الكل كلها كانت تتعرس، ما كانش عندنا الارقام هذه. تعرف علاش؟ على خاطر النساء قبل ما كانتش تتشرط. توا عملوا مقياس بتاع جمال معين، يلزمها تكون فراشه توزن 30 كيلو، هاي وتكون ضعيفة مسرعة، هذيك هي الجمال عندهم هما. المرامر مش بها، راهو فما اللي ينعم عليه ربي بشوية فلوس، مش باش يخمم باش يعاون المسكين ويخمم فهمني باش لا يخمم في شيخته هو يعمل زوج نساء وثلاثة نساء، هاو نحكوا باش يتفوخر بها مو كذا. احنا واحدة ما خلطناش عليها، معناها ريتهم الرقم هذا الكل اللي تحكي عليه انت هذا طويل وعريض، راهو الامنية بتاعهم والاحلام بتاعهم في الغني. donc الغني هو باش اللي يعجبه الموضوع هذا، مش النوعية تاعنا نحن، فهمتني؟ donc ما تمشيش الحكاية هذه. انا قبل راهو اسمع، تو نرجعوا نحن نرجعوا قبل راه يشوف الحوله كانت تتعرس، السمينه تعرس، الكل كلها كانت تتعرس، ما كانش عندنا الارقام هذه. تعرف علاش؟ على خاطر النساء قبل ما كانتش تتشرط، كانت ناس طيبة، كانوا ياخذوا على عائلات وياخذك على الراجل بيبدا باهي ياخذ بنته كذا كذا. توا عملوا مقياس بتاع جمال معين، يلزمها تكون فراشه توزن 30 كيلو، هاي وتكون ضعيفة مسرعة، هذيك هي الجمال عندهم هما. المرامر مش بها، هذيك هي المفاهيم تبدلت. donc ما تمشيش الحكايات هذه وخلونا الوحيدة هذيك بركة، فماش من نخلطوا عليها احنا. يعني الرجال هما اليوم اللي يتشارطوا مش البنات. يا بنتي الرجال يكذبوا، راهو تو كلها تقول لك نجموا اربعه، والله يكذبوا، والله لا نجموا. تي الاولانية فهمني، اسالي مرته الاولانية تقول لها شنو راجل، تقول لك ما فما شيء، راهو يكذب يكذب. انت قادر تعدل بين زوز نساء؟ يا بنتي انا مشاعري غلبتني، انا واحد من الناس شنو قادر نعمل بدون نساء؟ واحدة برك هذيك تاخذ العقل والروح ومنا وكي تبدا تصونك وتصون دارك وكذا، يا ربي ورضاك. برافو. ايه لا نحكوا الواقع، تقدري تعملي زوز امات ما ام واحدة وزوجه واحدة وحبيبه واحدة وكيك تمشي الحال، فهمت؟ يا بنتي شوف باش نفهمك انا حاجة هذه بالرسمي، راهو فما اللي ينعم عليه ربي بشوية فلوس، مش باش يخمم باش يعاون المسكين ويخمم فهمني باش لا يخمم في شيخته هو يعمل زوج نساء وثلاثة نساء، هاو نحكوا باش يتفوخروا بها مو كذا. إيه شنو عنتر بن شداد انت عندك زوج نساء، والله لا تقدهم، واحدة بركة كي تعطيها حقها هي وتكفاها ولا تسمى سلكت. donc الكل يكذب، هذا كله باش نتفاخروا على بعضنا وكذا وندزوا فازتنا على بعضنا. وانت شبيك لتوا لا لقيت الاولى؟ هاك تحكي لي انت زوج نساء وكذا، خاطر النساء تحب على اللباس عليه، خاطر المرأة ما عادش تحب عليك الراجل الباهي والمصلح واللي يصلي والعاقل والنظيف وكذا كذا، تحبوا فهمني لاباس عليه وكذا كذا، وجيبي لها واحد لاباس عليه ويقول لها راه سكرجي، تلقى له مبرر، لا تو يبطل، يا بنتي راهو فاسد، لا تو يتوب، وجيبي لها واحد فهمني كيف انا الزوالي يقول لها راهو باهي وعاقل وكذا كذا، تو يقول لك الكلمة اللي يعرفوها التوانسة الكل، لا مكتوب، وربي يهنيك وربي كذا.